الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وسلم: كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان ثقيلتان في الميزان. शेयर कर रहा है عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله